السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اموركم في امان الله؟ ما كاين ما احسن من البركة مغربية، البراد والكيسان والصينيه والرايه المغربية. ها هي ها الاخوان والاخوات، تحياتنا لكم كاملين. عرفتوا اليوم قلت للمدام عرفتي اش غديري؟ اجي كاجي نجبدوا دوك المعينات ديالنا، داكشي البلدي ديال بكري، ونديروا واحد الفيديو مع المتابعين. المهم هذه اول مرة نبارطاجيو معكم واحد شوية من داكشي التقاليد ديالنا شوية شوية. المهم راه اي بيت مغربي لابد ما تلقى فيه صينية قديمة، تلقى فيه براد، كيسان، طاسويد ولا المغسل ولا كل ولا الشلال ولا كل واحد وشنو تيقول ليه، مبخره، المراش ديال الزهر، هادشي لابد. donc حنا كنحاولوا نحافظوا على التقاليد المغربية وعلى كل ما هو مغربي من جيل لجيل. الحمد لله هادشي كنورثوه ابا عن جد، وجدودنا خلاوه لوالدينا ووالدينا كيخليوه لينا كذلك ومثال. وهي غدا عطيني هذاك المنديل، لوحي ليا من تما. عندنا هاد المنادل هادوك كنتو سولتوني عليهم، هادو ديال الصواني، هادو هما اللي كانوا ديال هادو القدام، هادو ديال الصواني القدام قبل ما يوليو هادو دابا ديال الطرز اللي كاينين دابا حاليا. مطروزين ياك باليد؟ هذا ديال الحرير، هذا لا ماشي مطروز، هذا منسوج، فهمتي؟ تشوف هكا خارج. بلاتي غنجي نخوي الكاس ديال هادشي، يقول لك براد خاوي. يلا جيب البراد، بداي بداي. هاك هو واحد الكويز ديال اسي، هاك يا لاله، هاك انت اللي متبعانا من اوروبا، هاك شدي بسم الله بسم الله بسم الله، شو والله تتشربي الكاس ديال اسي، عطية حليوه عطية. المهم خليكم مع الفيديو، اشنو غادي باش غنكملوه من غير التقاليد المغربية. اجيو معايا الاخوان العشاق ديال لون ال saumon. المهم قربي ليهم الثوب باش يشوفوا الثوب. تليجه بالصقلي. المهم انا غادي نعطيكم غير الثمن، وبالنسبة للعبارات اللي بغاهم يدوز الواتساب 0681 19 12 14. بالخلاص الواتساب راه غادي تلقاوه مثبت في التعليق. هذه الثليجه القديمة، المهم هذه 100 اورو. حرير الدودة نفس اللون ال saumon في حرير الدودة. هاد اللون كيحمق في التكاشط. قربي لهم يشوفوا كيبان لي، ما تطرقيش الضوء، حاولي هاكا. واش كيبان مزيان ولا لا؟ هذه مخيطه باليد، هذه حتى هي 100. ديري الخدمة ديال التعصاب. قربي الكاميرا. مية وعشرين اورو. هذه كنت وريتها لكم، هذه خدمتها spéciale، هذه بالتعصاب. باش نوريهم هذه بالتعصاب ولكن خدمة باليد. هذه راه صلحتها. شوف بلاتي نوريهم داك التحتاني ديالها كيفاش داير. صبنا ومصلوحه. ديك المرة وريتها لكم مكمشه، دابا شوفوا تبارك الله ملي تسرحات كي ولات كتبان. بلاتي قربي لهم على هاد الخدمة هادي. 120. هانا واش كيبان لكم ولا لا؟ واخا هكاك ما كيبانش مزيان بحال ما كيبانش. الواقع. راه عرفت، راه في المباشرة احسن. شوف السفيفه شحال عريضة، عرفتي التقشيطه ثوبها تبارك تخياتها وثوبها ثقيل. ما كنشرح لك. شوف السفيفه بحال القصيرة. المهم هذه 100. بلاتي ندور الثوب. هذا مباشرة. شوف هذا التصوير، اقسم بالله الا هاد الثوب الا التصوير ظالمو. كنحاول انني نوريكم، ولكن vraiment التصوير هاد التكشيطه هادي واعرة. ديك la brillance ديال الثوب la brillance، داك الزقلي اللي intégré في الثوب، ماشي داك الزقلي اللي خارج، لا الزقلي اللي دايز مع الخيط. شوف راك تنحاول هذا. المهم هذه classe، la classe de la classe ب 100 اورو. خلاص هاد الثوب عييت ما ندير فيه، ما كيبانش بحال التصوير ديالو بحال الواقع، ولكن هنا كاين شوية. المهم هذا ذهبي حرير بحال الفوقاني بحال التحتاني. الناس اللي كتبغي هاد التكاشط اللي كيكون فيهم بحال الفوقاني بحال التحتاني تيجيو classe في اللبسه. هادي الا كانت تبارك الله شي وحده عامرة، المهم كاينه فيها شي كدا، المهم شي 70 من الحزام حتى الحزام. المهم بحال الفوقاني بحال التحتاني. هاد ال style هذا راه تيجي classe في اللبسه، هذا تيجي معتبر. هاي هادي حتى هي غادي ندوزوها ب 100 اورو. التوصيل داخل الوطن، المهم بياسه وحده فابور، خارج ارض الوطن جوج فابور، يعني توصلك حتى لاوروبا، يعني تاخذ جوج بياسات. المهم هانا الاخوان، بلاتي بلاتي تليجة عاوتاني، يا سلام. المهم هذه زوينة، انا كنحماق على التليجه في التليجه واعرة، صراحة التليجه خطيرة، التليجه من خويا. شوف zoomي zoom، قربي للسفيفه بالصم الحر وداكشي. المهم هذه حتى هي 100. بلاتي بلاتي نوريهم مزيان. عقلتوا على هذا الكيمونو هذا؟ شكون عقل على هذا الكيمونو هذا؟ كنا دوزناه. تحية للاخت الكريمة اللي خداتو بصحتها وبراحتها، الله يجعلها تلبسو هذا النهار الجمعة بالصحة والراحة وبزياده الرزق. ما شاء الله اللهم بارك. طلعت فيه واحد الخدمة واعرة، خداتو وقالت لي دير له التبطين، درنا له ال doublure، درنا له التبطين وبدلت له السفيفه اللي كانت فيه، درت له سفيفه جديدة. شوفي كي جا كيبان هماوي صراحة، ماشي كيبان هماوي، راه vraiment هماوي. هاد الثوب قديم، كان قديم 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 هاد الثوب هذا، ما ولكن شوف ما شاء الله ثوب سلطاني هذا، بحال اللي كتلبس السلطانه خويا. لا والله قسم شتي دابا هذا تلبس، هي تكون لابسه شي قفيطين في الكحال او لا شي تكشيطه وتلوحو غير من فوق كتافها. les kimonos تقدر تلبسهم حتى مع الرومي، ماشي بالضرورة. شوف هي عندها بعد النظر، الناس حقروا الثوب، ولكن شوف كيفاش طلع. شوف ولكن السفيفه اللي درت لي انايا خطيرة، جات شوف شوف كي جا واعر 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 خطير. بصحتها وراحتها. كان هذا راه ديال.